بص، هو كلنا عارفين ان اللاعب البرازيلي تحسه كده ملوش علاقة بالتكتيكات الفنية للمدرب، وممكن بحركة بسيطة كده يبوظ لك اي حاجة انت كمدرب بتحاول تطبقها. ولكن علشان نكون منصفين، ممكن نفس اللاعب ده في لقطة بسيطة كده بلمسة سحرية يخلص لك مباراة، واللقطة دي مش دايما بتكون هدف، لا دي ممكن تكون اسيست او كام لقطة مهارية بيها يخليك تتفوق نفسيا على المنافس. والحقيقة بقى ان دوجلاس كوستا كان كوكتيل مواهب مع خليط من مشاكل واصابات. وطبعا كلنا عارفين قصة ان اغلب اللعيبة البرازيلية بيكون ده وضعهم، وده طبعا بيرجع لنتيجة البيئة اللي فيها اللاعب بيكبر على الفوضى وعدم تحمل المسؤولية وقلة الالتزام وغيره وغيره. ما علينا. كوستا كان مواليد البرازيل سنة 90. بداية كوستا كانت في ناشئي نادي نوفا هامبورغ، ولكن بعدها يتم انتقاله لناشئي نادي الجريميو، واستمر مع الناشئين لحد نهاية 2008، واللي بعدها النادي قرر تصعيده للفريق الأول، وفعلا يتعمل له أول عقد ويبدأ معاهم موسم 2008 2009 ويشارك في 24 مباراة. وعلى الرغم من إن أغلبهم كان بديل أو خارج قائمة المباراة، إلا إنه قدر يصنع 4 أهداف ويسجل هدف. وظهوره بقى مع الفريق الأول بشكل مباشر ده يكون سبب في انضمامه للمنتخب البرازيلي في كوبا امريكا للشباب، واللي فيها ظهر باداء مميز وقدر يسجل 3 اهداف، وكان من اهم الاسباب في تتويج البرازيل باللقب واللي بيها صعدوا لكاس العالم. وظهوره بقى بالدور المهم ده في المشاركه الاولى له مع المنتخب تكون سبب في انضمامه للمنتخب البرازيلي في كاس العالم 2009 تحت 20 سنه. وطبعا معروفه ان الانديه البرازيليه بتستغل البطولات الكبيره دي في تسويق لاعيبتها لانديه اوروبا. وانا عارف انك هتقولي ان هو شارك في البطوله دي قليل جدا، ولكن المعروفه ان خير الكلام من قل ودل. الراجل اللي شارك في 4 مباريات منهم 3 مباريات بديل، ولكن قدر يكون من اهم الاسباب في وصول البرازيل للنهائي بعد تسجيل هدف وصناعه الثاني في استراليا، وصناعه هدف في الفوز على المانيا في ربع النهائي، عشان بعدها البرازيل يستمر لحد النهائي اللي فيه المنتخب الغاني تألق وفاز على البرازيل بركلات الترجيح. ولكن المهم ان بعد اداء كوستا اللي ظهر بيه في دقائق قليله بشكل مميز يخلي نادي شختار الاوكراني ما يستناش لحتى لنهايه الموسم عشان يطلب اللاعب، لا ده طلب التعاقد معاه في الانتقالات الشتويه بعد ما دفع ما يقرب من 8 مليون مقابل انضمامه. وفعلا يتم انضمامه ويبدا معاهم الدور الثاني من موسم 2009 2010 ويشارك في 15 مباراه ويسجل 5 اهداف ويصنع هدفين، وساعتها شختار يفوز بالدوري عشان بعدها يدخل موسم 2010 2011 بتطور في ادائه لدرجه انه شارك في 42 مباراه وسجل 7 اهداف وصنع 11 هدف. والارقام دي تكون من ضمن الاسباب في فوز شختار بالثلاثيه المحليه. والموسم اللي بعده شارك 38 مباراه ويسجل 7 اهداف ويصنع 3. والارقام القليله دي ما تكونش سبب في فوز شختار بالدوري والكاس الاوكراني عشان بعدها يدخل موسم 2012 بشكل افضل. وعلى الرغم من ان ارقامه كانت نفس ارقام الموسم اللي فات اللي هم تسجيل 7 اهداف وصناعه 3، الا انه عمل اداء اكبر بكتير من ارقامه. ولكن اهم لقطه في الموسم ده كان هدفه في مباراه السوبر اللي بيها ياكد على فوز شختار بالثلاثيه المحليه للمره الثانيه اخر 3 سنين. المهم بعدها يدخل موسم 2013 2014 يشارك في 39 مباراه ويسجل 7 اهداف ويصنع 14 هدف. وقوه الارقام دي كانت بسبب انه ثبت في مركز واحد واللي هو وينج رايت او الجناح اليمين، وكان بيقدم اداء مميز جدا، وكان من اهم الاسباب في فوز شختار بالدوري والسوبر المحلي بعد ما خسر في نهائي كاس اوكرانيا ضد دينامو كييف بهدفين لهدف. وكان كوستا اللي سجل هدف شختار الوحيد في المباراه دي. والحقيقه ان اداؤه ده كان بياكد على ان دوره كبير جدا مع الفريق. ما علينا. المهم بعدها يبدا موسم 2014 2015 يشارك في 33 مباراه ويسجل 5 اهداف ويصنع 7. وعلى الرغم من انه كان بيقدم اداء مميز الا انه كان موسم صفري عليه وعلى شختار بالكامل بعد ما خسر الدوري والكاس والسوبر ضد فريق واحد واللي هو دينامو كييف. ولكن النتيجه لده كله كانت عكسيه بكل المقاييس، وخصوصا لما تعرف ان يجي الكوستا عرض من اكبر الفرق في العالم واللي كان بيدربها افضل مدرب في العالم ساعتها. وده شيء غريب جدا انك تكون لاعب برازيلي واللي يكون طالبك هو بيب جوارديولا. احنا عارفين انه كان بيحاول يعوض غيابات روبن المتكرره بسبب الاصابات، ولكن هو معذور لانه ما كانش يعرف اللي هيحصل له. ما علينا. المهم ان بايرن قرر دفع ما يقرب من 23 مليون يورو مقابل ضم صاحب ال 24 عام، وفعلا يتم انضمامه ويبدا معاهم موسم 2015 2016. ولكن قبل ما يكمل شهر مع البايرن تجيله استدعاء من المنتخب لتصفيات كوبا امريكا، وهنا بقى كوستا عمل اداء من افضل اداءاته مع المنتخب. وهتقولي ليه؟ هقول لك انه لعب 4 ماتشات اتسبب في 5 اهداف. وطبعا عارف انك هتقولي ان ممكن تكون الفرق اللي لعبها كانت سهله والقاره بتاعتهم اصلا ما فيهاش غير الارجنتين والاوروجواي ومؤخرا تشيلي. فانا بقى اقول لك انت صح، بس لما تعرف ان ال4 ماتشات دول كان فيهم الارجنتين والاوروجواي فكده بقى الكلام هيختلف. لا ولما تعرف كمان انه صنع هدف التعادل ضد الارجنتين وسجل هدف في التعادل مع الاوروجواي، وحتى بيرو اللي البرازيل كسبها 3 هو صنع هدفين وسجل الثالث. يعني الراجل كان عامل كل شيء. عرفت ليه بقى انا بقول لك انه كان بيقدم افضل ما عنده؟ المهم بعد الاداء ده يرجع يكمل الموسم الاول له مع البايرن، ولكن على الرغم من اصابته باوتار الركبه مع المشاكل في العضل اللي تكون سبب في غيابه ما يقرب من شهر ونص، الا انه قدم اعظم اداء له طول مسيرته واللي ما كانش يتلخص في تسجيله 7 اهداف، لان ده العادي انه بيسجل 7 اهداف كل موسم. ولكن الكارثه بقى كانت انه قدر يصنع 18 هدف في موسم واحد وفي فريق فيه لاعب زي مولر اللي هو افضل صانع العاب في الدوري واللي هو واحد من افضل صانعي الالعاب في تاريخ كره القدم. لا ومش بس كده، لا ده كمان موضوع الانسجام ده ما ياخدش وقت معاه ويقدر يصنع في اول 7 مباريات متتاليه في الدوري. والنتيجه لده انه يكون احد اهم اسباب فوز بايرن ميونخ بالدوري والكاس، عشان بعدها يبدا موسم 2016 2017 مشارك في 34 مباراه ويسجل 7 اهداف
اهداف ويصنع 9. وقله الارقام دي كانت بسبب اصابه اوتار الركبه اللي اتكررت اكتر من مره وكانت سبب في غيابه اكتر من 3 شهور ونص. ولكن ساعتها البايرن يفوز بالدوري وسوبر المانيا في عدم وجوده في اغلب المباريات. ولكن بعدها بقى الوضع اتغير. احنا يا عم جايبينك تحل مشاكل غيابات روبن، تقوم انت بقى اللي اصاباتك تكتر. والحقيقه انا شايف ان ده طبيعي يحصل لاي لاعب ما بداش مسيرته في نظام التدريب الالماني، وخصوصا انه جاي من البرازيل، يعني مفيش سوق نشأة اكتر من كده. المهم النتيجه للكلام ده انه يطلع اعاره لليوفي بعد طلب اليوفي الاعاره باحقيه الشراء، وفعلا يتم انتقاله ويبدا معاهم موسم 2017 2018 واللي فيه شارك في 37 مباراه وسجل 6 اهداف وصنع 13، وكان من ضمن الاسباب في فوز اليوفي بالدوري وكاس ايطاليا، وكان عامل اداء كبير جدا لدرجه انك مستحيل تصدق انه لسه راجع من اصابه. ولكن كلنا عارفين انه بيعمل كده عشان يطمع الزبون عشان يخلص فيه. المهم اليوفي يشربه ويدفع ما يقرب من 40 مليون، وطبعا يبدا معاهم موسم 2018 2019 باداء سيء جدا، وشارك في 35 مباراه وسجل هدف وصنع الثاني. وطبعا انت عارف سبب قله الارقام دي، ولكن انا هرخم عليك واقول لك ان سببها الاصابات الكتير في الموسم ده، واللي كانت على راسهم اصابته في السمانه اللي لوحدها كانت سبب في غيابه اكتر من 3 شهور ونص، ولكن مجمل غيابه كان يتجاوز ال7 شهور. ولكن ساعتها اليوفي يفوز بالدوري والسوبر الايطالي عشان بعدها يبدا موسم 2019 2020 ويشارك في 29 مباراه ويسجل 3 اهداف ويصنع 7، وما يكونش سبب في فوز اليوفي بالدوري، وخصوصا بعد ادائه المتطور في الاصابات اللي كانت سبب في غيابه اكتر من 2.5 شهور. والنتيجه لده اداره اليوفي تحس انه عبء كبير على النادي، فيجي البايرن يستغل الظروف ويقول لهم احنا ممكن ناخده اعاره ولكن بدون وجود بند شراء، وان البايرن هيتحمل مرتب اللاعب فقط. المهم ساعتها اليوفي يوافق وفعلا يتم انضمامه ويقضي الدور الاول مع البايرن، واللي هو فاز فيه بكاس العالم للانديه، وبعدها يقرر يرجع البرازيل عن طريق نادي جيريمو بورتو ويكمل معاهم الدور الثاني من موسم 2020 2021 ويشارك اجمالي 50 مباراه ما بين الفريقين ويسجل 4 اهداف ويصنع 5. لا وكمان البايرن يفوز بالدوري في وجود اسمه. المهم ان بعدها يجي نادي لويس انجلوس الامريكي يطلب التعاقد معاه من اليوفنتوس. ما هو لسه في اليوفي، ما كل ده كانت اعراض بس. المهم فعلا يتم انتقاله وهو الى الان موجود معاهم، ولكن مش بيشارك كتير وما يسجلش غير هدف واحد طول الموسم. ولكن كلنا عارفين ان الهدف من الصفقه هو العائد المادي للاعب، وده بقى اللي ياخدنا الارقام كوستا اللي هتكون لحد وقت اعداد الفيديو اللي هو مايو 2022، واللي فيه شارك ما يقرب من 466 مباراه ما بين اليوفي والبايرن وشختار وغيره، وقدر يسجل 69 هدف وصنع 99، وفاز فيهم مع شختار ب5 دوري و3 كاس و3 سوبر، ومع اليوفي ب3 دوري ومره كاس ومره سوبر، وفاز مع البايرن ب3 دوري ومره كاس ومره سوبر، وطبعا فوزه بكاس العالم للانديه. وطبعا كل ده مع الانديه. اما بقى لو رحنا لمشاركاته مع المنتخب اللي شارك فيها ما يقرب من 43 مباراه وسجل فيهم 7 اهداف وصنع اكتر من 6، وفاز معاهم بكوب امريكا 2009 تحت 20 سنه عشان بيها يكون وصل لتحقيق 23 بطوله، وده رقم كبير جدا للاعب العادي، ما بالك بقى لو لاعب برازيلي. والمقصود بلاعب برازيلي دي مش ان امكانياته الكرويه قليله، لا بالعكس، ده انا لو قعدت اشرح امكانيات اللعيبه البرازيليه هقعد 3 سنين اشرح تفاصيل البلد تكاد تكون افضل منشأ مواهب في تاريخ كرة القدم. ولكن الفكرة هنا في العقلية اللي بيها تأكد لنا ان كرة القدم مش بس مجرد موهبة كروية. الموهبة الحقيقية في النشأة اللي تساعدك في تطور موهبتك، او العكس الناس اللي تقولك ان موهبتك كده فل قوي مش محتاجين حاجة. وده الفرق الكبير بين المانيا والبرازيل. المانيا بتهيئ لك كل الظروف اللي بيها تطور وتنمي من موهبتك ومستواك، وعكس كل ده في اغلب الدول العالم. وانا عارف اني طولت عليك، ولكن كان لازم اوضح الفكرة بشكل كامل تجنبا لسوء التفاهم. وبس يا سيدي، وبكده وصلنا لنهاية الفيديو. طبعا لو عجبك الفيديو متنساش تعمل لايك، وتقول لنا بقى تحب نتكلم عن مين الفيديو الجاي. سلام.